السلام عليكم، نتمنى تكونوا مزيانين. معكم عصام تعليم. هذا النهار غادي نشوفوا لا بارتي 3 دو شابيتر 3 دو لا بواط ا ميرفاي. هذا الجزء الثالث من الشابيتر الثالث. نبداو على بركة الله. Le matin, Driss Tinia, en venant chercher le couffin pour pour les provisions, ولا يعني قلنا في المره اللي فاتت كل صباح داك كريستيانيو كيجي للدار ديال سيدي البستان 2 خطرات، يا اما باش يجي يشري لهم المعد، المؤونه وداك الشيء، الماكله الخضراء، وفي الظهر باش يجي يدي الغداء للباترون ديالو سيدي عبد السلام. الوغ قلنا في الصباح لو ماتان جا دريس شيرش دريس لو تينيو جا شيرشي لو كوفان، ديك السله اللي قلنا يمشي يصرف فيها. لافي طوندو ا ما مير تاع الما، et l'avait fait omelette en outre d'une bouteille de pétrole d'un entonnoir وكيما نقولوا حط ديك لومبليت هما المشتريات كيما نقولوا الحوايج اللي شراهم en outre بجانب البوتاي دو بترول، حدا ديك قلنا القرعه نتاع البترول. et d'un entonnoir entonnoir يعرف كيف غادي ندير. شفتوا داك يقولوا له المحقن، محقن بحال هكا واحد الحاجه كيما نقولوا، الا بغيت تحمر شي قرعه صغيره كتحشي داك المحقن في القرعه وتبدي تكب واحد جو سي با غراف ولا قرعه كبيره، ولا هذاك هو لونطونواغ المحقن. نكملوا. لا شوافه كون ابولي طونت كنزه، الشوافه اللي سميتها طونت كنزه قلنا اللي تسكن تحت في الريد شوسي. مونطا طلعت ادميغي نوتخ نوفيل اكيزيسيون، جات كيما نقولوا تبارك لنا ولا ادميغي، جات تبدي اعجابها بديك اللومب دو بترول اللي شراوها. نو سويتا توت سورت دو بروسبيريتي، وتمنات لنا جميع توت سورت جميع انواع تاع الازدهار. بروسبيريتي هو الازدهار. فوالا نكملوا. ما مير غايوني دو بونور، ما كيما نقولوا طارت بالفرحه، طايره بالفرحه. elle devait trouver la vie digne d'être vécue، كما نقولوا لقات باللي الحياه تستحق ان تعاش، يعني كانت السعاده ديالها. et le monde peuplé d'être، والعالم حست به peuplé يعني كما نقولوا مملوء d'être d'une infinie bonté، كما نقولوا بالكائن d'être كما نقولوا البشر يعني الكائنات une infinie bonté، كما نقولوا بحال واحد الحسن بونتي هي حسن المعامله، كيما نقول انفيني لا نهائيه، يعني العالم عامر كيفاش تكون ناشط تحس بالعالم كامل مزيان، يحس بالعالم كامل مزيان وكاع البشر اللي فيه مخيرين، وكيما نقولوا واحد المعامله مزيانه تاعهم ما كتكملش هكا. اي اي شونطوني كانت تغني gourmander avec tendresse un chat efflanqué، كيما نقولوا توكل واحد المشة بحنان، واحد المشة رقيقة، ان شا افلونكي. غورموندي كيما نقولوا تعطيها الماكلة بزاف، غورموندي كيما نقولوا جشع ولا نقولوا تعطيها الماكلة بزاف افيك طوندريس بواحد الحنان، واحد المشة رقيقة. اترونجي على ميزون تتصرف بغرابة في الدار، غيي بوغ ريان بوغ ريان كتضحك على والو. Chez ma mère, de telles joies étaient souvent très proches des larmes. قال لك يعني عند مو هاد السعادة كانت كتقر شي مرات حتى تبكي، يعني بالسعادة، يعني في ساعة تبكي هاكا، فرحانة في ساعة تبكي. لوكازيون هاد القضية كاينة عند النساء بزاف، كيما نقولوا بحال واحد حتى الهرمونات كيخليوهم يديروا هكا. L'occasion ne tarda pas ce jour-là à se présenter. Elle put, comme elle le disait, soulager son corps. كما نقولوا فرصة جاتها باش انها كما نقولوا تفوج عليها بغات تستغل يعني لوكازيون الفرصة باش تفرح وداك الشيء، لحقاش الكور تاعها يعني كانت كنديكوتيا ولا عارفين البشر كتفوت مراحل، مرة كاره مرة ناشط مرة، وهاد الحاجة فرحتها وبغات تستغلها يعني أتم الاستغلال وتفرح بها مزيان. نكملوا. رحمة قلنا شكون هي؟ المرأة اللي كتسكن في بروميير ايطاج، ديك اللي دابزت معاها على الصابون مع لاله زبيدة. لا فام دو فابريكون دو شاري اللي راجلها كيصاوب العربات. كي ايتي سورتي سو ماتان اكومبانيي دو في زينب، خرجت هذا الصباح كما نقولوا بالمرافقة نتاع بنتها زينب، مشات هي وبنتها زينب دون لانتونسيون دو سو روندر او كارتيي كاليكين، باش يمشيو دون لانتونسيون يعني النية ديالهم باش يمشيو لذاك الحي نتاع الكاليكين كالكيلين ولا بحال هكا. pour assister à un baptême باش يحضروا لواحد السبوع. revint tout en pleurs ولكن ولات
تبكي. Elle se mit à lamenter. فوالا. Elle se mit à lamenter بدات تبكي كيما نقولوا لامونتي كيما نقولوا تنحب ديك بحال اللي تمجد. دوبوي لونطخي ملي دخلت للدار دوبوي لونطخي لا ميزون هي غير تبكي وتنحب. تنوح هكا. S'administrer des claques sonores sur le jour. كلاك سونور كيما نقولوا بحال اللي كلاك سونور كيما نقولوا السقله قويه ضرب شي واحد بسقله هي هذوك كيما نقولوا تضرب في رجليها هكا على ركابها كتمجد راكم عارفين داك المشهد هذا فاش تعجبني لا بواط ميرفي قريبه للثقافه ديالنا هي واخا طويله راه ساهل على لي غومو الاخرين باسكو كيما نقولوا في الثقافه ديالنا الحوايج يجيوك ساهلين باش تفهمهم مالور يعني كيما تقول حزن اموا زهري يا زهري بحال كتمجد. Je suis la plus misérable d'humeur. أنا أسوأ أتعس في العالم. Je ne pourrai jamais survivre à cette douleur. ما غاديش نقدر نسلك من هذا الألم. douleur هو الألم. Personne ne pourra soulager ma peine. حتى واحد ما يقدر يسولاجي يفوج عليا الألم ديالي لا بين الألم. بين هو كيما نقولوا سينونيم تاع الدولور يقدروا يعطيوها لكم عليه في الامتحان يقول لك خرج لنا ان مو افيك السينونيم ديالو دولور بين. نكملوا لي كيستيون حنا بحال شويه ملاصقه الكتبه دوماج مي غادي نحاولوا واخا هكاك يعني غير هذا الباساج ماشي مشكل. لي كيستيون فيزي دو تو لي فونيتر كيما نقولوا الاسئله بدات من الشراج من الجوارات كيسولوا يقولوا واش كاين واش صاري. لي فام افي انتررومبي لور بوزونج كيما نقولوا النساء ريدوا الخدمه ديالهم الصبان ديالهم ريدوا كاع حوايج الدار انتررومبي كيما نقولوا اوقفوا قطعوا. الا سوبليي بقاو كيما نقولوا يتوسلوا لها دو لي ميتر او كورون تقول لهم واش راه صاري راكم عارفين الفضول تاع المغربيات بقاو يعرفوا واش راه صاري. دو لا ناتور دو سيت كاتاستروف بغاو يعرفوا النوعيه نتاع هاد المصيبه اللي ضربتها كي لافي فرابي. ما مير مو اوبليا كو رحمه نيتي كين بويوز ما نسات بلي رحمه راه غير واحد المقمله اون مونديونت واحد الطلابه اونتر لي مونديونت تو ايمي ومشات تجري بريسيبيتا البريسيبيتا كما نقولوا مشات هرعت اليها au premier étage هودت البروميير ايتاج اون كريون كتزقي ما سور ما بوفر سور كيتي arrivé اختي يا اختي واش صرالك. وهنا كيبين يعني دوك الدابزات واخا كيصرا واخا كتبقى دائما يعني في المصائب الجيران هما اللي يوقفوا معاك وداك الشيء جو سي با يعني كي غادي نقولوا واش هادشي مزيان ولا ماشي مزيان مي واخا تكون مدابز مع جيرانك الا وصلت لك شي حاجه راهم غادي يوقفوا معاك. كملوا نو بوفون بوتيتر devenir en aide نقدروا نجيو نعاونوك. cesse de pleurer توقف يعني البكاء. tu nous déchires le cœur راه كيتقطع لنا القلب ديالنا. toutes les femmes entourèrent رحمة لا malheureuse كاع النساء داروا برحمة المسكينة الحزينة. et réussit enfin à les renseigner نجحوا أنهم يسكتوها. et réussit enfin à les renseigner أنهم يهدئوها. زينب avait disparu زينب اختفت هملت لها البنت. perdu dans la foule هملت لي في وسط الناس. en vain بدون كما نقولوا بدون جدوى. sa mère avait essayé de la retrouver dans les petites rues latérales كما نقولوا بدون جدوى امها حاولت انها تلقاها لا روتروفي كما نقولوا في الاحياء الجانبيه اللي حداهم يعني في الدروبه اللي حداهم. زينب سيتي فولاتيليزي كما زينب تبخرت اختفت. لو سول لافي اونغلوتي الارض ابتلعتها. لو سول لافي اونغلوتي ابتلعتها. et il ne restait pas le moindre trace وما بقى حتى اثار باش نلقاوها. la nouvelle de cette disparition الخبر تاع الاختفاء se propagea instantanément dans le quartier كيما نقولوا انتشر بواحد الطريقه في الساعه يعني كيما نقولوا الخبر راكم عارفين ينتشر ضربه واحده. des femmes inconnues نساء مجهولات traversèrent les terrasses قطعوا كيما نقولوا البلايص الطرقان pour venir prendre part باش يجيو كيما نقولوا prendre part à la douleur كيما نقولوا يواسيو prendre part ياخذوا واحد الجزء من الالم دور رحمه انهم يواسيوها.
et l'exhorter à la patience ويحثوها ويقولوا لها خصك تصبري كما نقولوا ويصبروها نكملوا Tout le monde se met à pleurer brillamment. كاع الناس بدات تبكي بجهد بصوت عالي وتبكي. Chacune des assistances gémissait. كل وحده بدات تنوح se lamenter تمجد se rappeler les moments particulièrement pénibles de sa vie. وبداو يتفكروا se rappeler les moments particulièrement pénibles كيما نقولوا اللحظات المؤلمة pénible المؤلمة de sa vie. s'attendrissait sur son propre sort وكيما نقولوا يتأسفوا على المصير ديالهم. Je m'étais voilà حتى je m'étais mêlé au groupe des pleureuses وحتى انا كيما نقولوا انضممت ولا حشرت راسي ولا دخلت راسي ديك الجروب تاع البكايات et j'ai éclaté en sanglots وانفجرت بالبكاء. Personne n'occupait de moi. sanglots يعني كيما نقولوا البكاء الصراخ. Personne n'occupait de moi حتى واحد ما داها فيا. Je n'aimais pas زينب انا ما كنتش نبغي زينب. Sa disparition me réjouissait plutôt. يقدر الاختفاء نتاعها كيفرحني. هذا راسيست. Je pleurais pour bien d'autres raisons. انا راني نبكي على حوايج اخرين. D'abord البداية je pleurais voilà maintenant. Je pleurais pour faire comme tout le monde. راني نبكي باش نقلد الناس الاخرين. عارفين البزاز الصغار يبغيو يقلدوا. Il me semblait que la bienséance l'exigeait. بان لي il me semblait ظهر لي باللي كما نقولوا التصرف الافضل ولا الاستقامه ولا التصرف المزيان هو انني كما نقولوا نبكي. La bienséance l'exigeait كما نقولوا الاستقامه تتطلب ذلك. Je pleurais aussi parce que ma mère pleurait يعني كنبكي. Je pleurais aussi parce que ma mère pleurait. راني نبكي لحقاش ما راها تبكي. Et parce que رحمة qui m'avait fait cadeau. ديك الرحمة يعني اللي عطاتني داك الكادو داك الكابوشون اللي عطاتو هضرنا عليه المره اللي فاتت. d'un beau cabochon de verre تاع الزاج. داك الكابوشو تاع الزاج avait du chagrin راها حزينه. chagrin هو الحزن. شفتوا المصطلحات اللي كاينين في لابواط ميرفي. سي بور سا راني نقول لك تقرا لابواط ميرفي نوطي دوك المصطلحات قسما بالله وتحفظ دوك المصطلحات وماشي يعني بزاف تاعهم غير اللي راني نقول لكم عليهم هكا اللي باينين وتنوطيهم. راك شوف 17 ولا 18 في الفرنسي الا خدمت راك تقدر تجيبها ولا جبت هذه النقطه هكا 16 17 في الجهوي راه مضمونه. نكملوا. mais la raison profonde ولكن السبب العميق profonde العميق la raison profonde يعني السبب العميق peut-être يعني ربما c'était celle que je donnais à ma mère. هو هذا اللي قلته لما lorsqu'elle s'arrêta épuisée فاش ريدت البكاء وهي منهكة. épuisée منهك. toutes les femmes s'arrêtèrent كاع النساء ريدو s'essuyèrent le visage مسحوا وجوههم qui avec un mouchoir اللي مسحاتو بواحد المشوار qui avec le bas de sa chemise واللي مسحاتو هكا غير بالتريكو ديالها. je continuais à pousser des cris prolongés. انا يعني كملت البكاء نقول صراخات كما نقولوا prolongée موسعه ولا بزاف يعني نبكي بجهد. et les essayèrent de me consoler وبقاو كيسكتوني النساء. ما mère me dit arrête سيدي محمد ريض سيدي محمد on retrouvera زينب. غادي نلقاو زينب arrête ريض tu vas te faire mal aux yeux راك غادي تضر عينيك avec toutes ces larmes مع كاع حد الدموع اللي راك تطلقهم. au coton je lui répondis كما نقولوا وانا اشهق جاوبتها cela شوف الحرام جا قالها cela m'est égal qu'on ne trouve pas Zineb. Je pleure parce que j'ai faim. قال انا ما على باليش نلقاو زينب ولا لا راني نبكي لحقاش راني جيعان. ma mère me saisit par le poignet et m'entraîna courroucée كيما نقولوا ضربتني هكا بيدها بالمرفق ديال يدها وكيما نقولوا هي زعفانه ما عجبتهاش الهضره اللي قلت بيان سور ما غاديش تعجبها. le déjeuner tout seul الغدا كيما نقولوا تغديت tout seul et je partis à l'école وموراها مشيت للمسجد المدرسه. l'après-midi se passa pour moi comme les autres après-midi يعني كيما نقولوا الفتره تاع العشيه فاتت عندي كيف قاعد الفترات نتاع العشيه.
je vociférais les versets sacrés بديت نعرض الآيات القرآن المقدسة يعني القرآن الكريم طابي sur ma planchette نضرب في اللوحة ديالي le soir في العشية après avoir récité ma leçon مور ما عرضت الدرس ديالي je repris le chemin de la maison شديت الطريق باش نروح للدار je m'attendais à le trouver sans dessus dessous كيما نقولوا كنت نتوقع أنني نلقى الدعوة مقلوبة رأسًا على عقب et non était rien et non était rien ولكن ما لقيت والو silencieuse لقيت الهدوء silencieuse les femmes soufflaient leur feu silencieuse كيما نقولوا بهدوء النساء كيصوتوا في النار ديالهم يعني يصاوبوا النار ديالهم remuer leur ragout راغو ولاو يصاوبوا داك الراغو هو الطياب التبخ ولا كل واحد الناس كيقولوا المهم هي المرقه بحال هكا مرميطه بالدجاج ولا باللحم écrasés dans des mortières de cuivre leur épice وكيما نقولوا écrasés يعجنوا ولا يدقوا dans des mortières de cuivre العطريه ديالهم كيدقوا العطريه ديالهم شفتوا دوك يقولوا لهم المهراز ولا بحال هكا دير فيه هكا وتبقى تدق بالحديد باش تندق هكا كانوا يدقوا فيه الحنه بكري هادوك Je n'osais pas interroger ma mère. لا oser كما نقولوا أجرؤ الجرأة. Je n'osais لا أجرؤ pas je n'osais pas interroger أستجوب أنني نسول ما يعني نسول ما ma mère sur les aventures de زينب على داك على شنو راه واقع على زينب. Mon père arriva با جا voilà mon père arriva comme de coutume كما العادة comme de coutume كما العادة عنده واحد الوقت كيمشي فيه وكيجي فيه منضبط سي الإسلام après la prière de العشاء مور ما صلى العشاء le repas se déroula simplement حطت لنا العشاء ببساطة mais à l'heure de thé فاش دارت لنا تاي maman parla des événements de la journée كومونسات تحكي لسيدي عبد السلام على الأحداث نتاع اليوم et comment ça cette pauvre رحمة هاد المسكينة رحمة a passé un journée dans les affres de l'angoisse les affres de l'angoisse العفخ هو كيما نقولوا الآلام ولا بحال هكا والangoisse هو القلق المهم فوتاتو كيما نقولوا في العذاب الشديد nous avons tous été bouleversés كاع كيما نقولوا حزنا معاها وتربجنا معاها وهنا نكونوا كملنا لا بارتي 3 نتمنى انكم تكونوا استفدتوا الى فريمون كنت استفدتوا وكما نقولوا نفعكم هذا الشيء نتمنى انكم تشتركوا لي في القناه وانكم ديروا جيم للفيديو وتبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم وهذا الشيء اللي كاين الله يجيب التيسير الله يسهل عليكم الله يجعلكم تجيبوا شي نقطه اللي تفرحكم وتفرح الوالدين تاعكم ان شاء الله